الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المشاهد الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فما زلنا في رحاب بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم. ففي المحاضرة أو الحلقة السابقة تحدثنا عن هديه صلى الله عليه وسلم في التعامل مع زوجاته، وما زلنا في رحاب بيت النبوة. ففي هذه الحلقة إن شاء الله تعالى نتحدث عن هديه صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أولاده وأحفاده. فقد أدرك الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أهمية دور الأبوان في المولود، فقال صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فلا شك أن للأبوين دور كبير في تنشئة الأطفال، ومن هنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرص على العناية بالأطفال عموما وبأولاده وأحفاده خصوصا. فهذا أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه يقول: ما رأيت أحدا كان أرحم بالأطفال من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا في العموم. أما في الخصوص فقد أولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبناءه اهتماما وعناية خاصة. فيقول أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذهب إلى العوالي ليزور ابنه إبراهيم عند مرضعته. العوالي مكان على بعد 3 أميال من المدينة المنورة، وإبراهيم ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هناك في بيت مرضعته التي ترضعه كما جرت عادة العرب. والرسول صلى الله عليه وسلم يذهب من المدينة إلى هذا المكان على مسافة 3 أميال ليزوره ويقبله ويشمه، ثم يرجع إلى المدينة مرة أخرى. وهذا من اهتمامه وتفقده وعنايته بأبنائه صلى الله عليه وسلم. أيضا من مظاهر عنايته صلى الله عليه وآله وسلم بالأطفال أنه كان يقبلهم. وقد يقول قائل: وما العجب في ذلك؟ تقبيل الأطفال كان عند العرب في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يعد أحد ألوان الضعف. وإليك هذا المشهد: دخل الأقرع بن حابس أحد الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوجد عنده الحسن بن علي، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن. فتعجب الأقرع بن حابس وقال: أتقبلون الصبيان؟ ما نقبلهم. وكأنه يستغرب ويستنكر ويستعجب هذا الفعل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. وفي رواية أخرى قال الأقرع بن حابس: إن لي 10 من الأولاد ما قبلت منهم أحدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم له: أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة. أيضا كان من مظاهر عنايته واهتمامه بأولاده صلى الله عليه وسلم أنه كان يفرح عند رؤيتهم ويسر بقدومهم. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها: كانت فاطمة أي بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت عليه قام إليها وأخذ بيدها وقبلها وأجلسها في مجلسه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عليها أي زارها في بيتها، إذا دخل عليها
قامت إليه فأخذت بيده وقبلته وأجلسته في مجلسها. إذا أنت وازنت بين المشهدين تجدهما سواء بسواء، القيام والأخذ باليد والتقبيل والجلوس في نفس المكان الذي يجلس فيه رسول الله أو ابنته فاطمة رضي الله عنها وأرضاها. أيضا كان من هديه صلى الله عليه وسلم في تعامله مع الأطفال الصبر على دلالهن. الأطفال لهم دلال على الكبار، ومن مظاهر ذلك أنه صلى الله عليه وسلم ذات يوم كان يصلي فجاءته أمامة بنت ابنته زينب، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فإذا وقف حملها وإذا سجد وضعها على الأرض. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في موقف آخر يصلي وهو في السجود، فجاء الحسن والحسين فركب على ظهره الشريف فأطال الرسول صلى الله عليه وسلم في سجوده حتى انصرفا. وفي موقف ثالث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر، فرأى الحسن والحسين على باب المسجد وقد لبسا ثوبين جديدين، فنزل وأخذ بأيديهما وأجلسهما بين يديه وتلا قول الله تعالى: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. أيها المشاهد الكريم، هل أنت ممن يهتم بأولادك ويقبلهم ويعطف عليهم ويتحمل دلالهم كما كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أم أنت تهتم بتوفير الطعام والشراب لبناء الأجساد وفقط؟ أسأل الله تعالى القبول والإخلاص، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى